السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويسعدني نلتقي مجددا زملائي الكرام. نحكي اليوم عن مرضى المالتيبل سكلروسيس أو التصلب المتعدد أو التصلب اللويحي، مرض بدأ يصبح أكثر انتشارا كما نرى من حولنا، والحقيقة ممكن نشوف الكثير من المرضى بيزوروا عيادة الأسنان ومصابين بالتصلب اللويحي. أنا بالنسبة لي بتجيني كثير من الاستشارات تخص هؤلاء المرضى مؤخرا، خصوصا في آخر سنتين. فما يهمنا كأطباء أسنان من التعامل مع هؤلاء المرضى، وما يهمنا معرفتهم من لهذا المرض. محاضرة اليوم إن شاء الله نحكي عن كل هي التفاصيل وكل هي الاعتبارات. خلونا نبدأ. في البداية أود الإشارة إلى وسائل التواصل الاجتماعي. يسعدني متابعتكم، استفساراتكم واقتراحاتكم، وبدي أعيد مجددا التأكيد على حاجتي إلى دعمكم من خلال اللايك والاشتراك والمشاركة والتعليقات. بالنسبة لمرضى التصلب المتعدد، طبعا يعتبر التصلب المتعدد المرض العصبي المناعي الذاتي الأكثر شيوعا من بين الأمراض اللي كنا بدأناها. حتى يتظاهر بتلف مزمن ومستمر مثل ما شايفين على مستوى عصبونات القناة الشوكية القشرية في 2 أو أكثر من مناطق الدماغ. وطبعا المرضى بهذا المرض بيعانوا من فترات نكس وفترات شفاء. بشكل عام المناطق اللي بيزول منها غمد النخاعين تكون محدودة بالمادة البيضاء من الجملة العصبية المركزية، وما بيتأثر النظام العصبي المحيطي. تقريبا معدل الإصابات هو 1 على 850. طبعا هذا الكلام قبل حوالي 15 سنة. الآن ممكن نحكي عن معدل متزايد. يصيب هذا المرض البالغين بشكل خاص بين عمر 15 ل 50 سنة، ويلاحظ بأنه يصيب الإناث 2 أكثر من الذكور. ونحن كأطباء أسنان ممكن تقريبا أنه نشوف حوالي 3 إلى 5 مرضى من بين كل 2000 مراجع في العيادة. بالنسبة لأسباب المرض، طبعا نحن بدنا نحكي عن السبب بشكل مباشر قبل ما نحكي عن عوامل الخطورة. المرض مثل ما قلنا هو التهاب مناعي ذاتي، يعني المناعة الذاتية هي المعنية بالمرض، بيؤدي لتآكلات في غمد النخاعين. أما السبب الحقيقي المباشر اللي ممكن نعزو إلى المرض لا يزال مجهول، لكن قد يتحرض المرض من خلال عامل التهابي. طبعا بالنسبة لمعظم مرضى التصلب المتعدد وجد أنه عزلوا من عندهم فيروس الهيربس سيمبلكس، واعتقدوا العلماء افترضوا أنه هي الفيروسات قد تتشارك مع عوامل وراثية، لأنه تتسبب بهجمات متواصلة بالمناعة الذاتية على غمد النخاعين تسبب التآكل اللي حكينا عنه. طبيعة الحال هناك مجموعة من عوامل الخطورة اللي بنحكي عنها. واحد منها هو مثل ما حكينا عن الفيروسات مثلا، أيضا التدخين، أيضا البدانة، أيضا الخمول وعدم النشاط، أيضا الأطعمة غير الصحية، السكري، البعض. طبعا العوامل الوراثية لها أهمية كبيرة، ارتفاع الضغط الدموي، ارتفاع الشحوم والجوت ميكروبيوم. والحقيقة بتكون الخطورة عالية مع وجود الضد البشري الDR2، وخصوصا عند الأشخاص اللي يعيشوا في شمال أوروبا. المرض بينتشر بشكل خاص في المناطق المعتدلة على جانبي الكرة الأرضية، ويكون شبه معدوم في المناطق خط الاستواء. بنشوف نحن بالنسبة للفيزيولوجيا المرضية كيف الخلايا العصبية أو الألياف العصبية بتكون محاطة بالغمد النخاعين. على مستوى خلية شوان بتكون محاطة مثل ما شايفين على الغمد شوان، وبيحصل تخرب على المستوى هذا الغمد، بيحصل تآكلات التهابية وأذية لهذا المحور الطولي للعصبون. وبنشوف انه صارت المنطقة محاطة بالماكروفاج ومجموعة من الخلايا، الكريات البيضاء، اللمفاويات التائية والبائية والماس والبلازما سيلز. واجتماع الخلايا بيؤدي الى افراز السيتوكينز من قبل الTH1 والانترلوكين 4. وهي السيتوكينات مع الأضداد المناعية اللي عم تتشكل بسبب تحريض مناعي ذاتي بتهاجم غمد النخاعين، وبتؤدي للهجمات اللي تتظاهر ببعض الأعراض السريرية حنحكي عنها بالنسبة لمرضى التصلب الوحي. طبعا أكثر المناطق المتضررة هي العصب البصري والمادة البيضاء الدماغية حول البطينات والحبل الشوكي الرقبي. بالنسبة للتشخيص المرض، طبعا إذا بدنا نحكي عن أعراض وعلامات سريرية، العلامة الأولى للمالتيبل سكلروسيس هي تظهر عادة بمرحلة الشباب، وتختلف الأعراض بحسب المنطقة المصابة، لأنه نحن بنحكي عن منطقة عصبية. هل الإصابة على مستوى غمد عصبي لألياف عصبية حركية، أو غمد عصبي لألياف حسية عصبية، وأيضا درجة التآكل
تلعب دور أيضا في حدوث هي التظاهرات. حنشوف طبعا اضطرابات على مستوى الرؤية قد تصل إلى العمى. بنشوف طبعا حركات أيضا العين بتصير غير طبيعية، بيتأثر طبعا، بيحصل دوار، بيحصل نوع من الدبريشن. بطبيعة الحال المرض نفسه بيساهم بتفاقم هذا الاكتئاب. طبعا المريض يشعر بالتعب، بيحصل نوع من سوء الوظيفة الإدراكية وبعض المشاكل اللي على مستوى العضلات اللي بتأثر المشي، ويحدث صعوبات في المشي مع عدم تناسق وفقدان في الوزن. ممكن نشوف كمان حتى مشاكل أو أعراض على مستوى المسالك البولية، المثانة بشكل خاص، وتأثر أيضا الوظيفة الجنسية. والمريض يشكو من ضعف مثل ما قلنا، ممكن يضطرب الكلام، ممكن حتى تحدث اضطرابات حسية ألمية أو حرارة أو لمس وغيرها. بالنسبة للتعب بيحدث بأغلب المرضى، ويكون خصوصا في الفترة ما بعد الظهيرة. والمرض بشكل عام لا يسير بوتيرة واحدة، هو المريض بيعاني من خلال هذا المرض مع هجمات شفاء ونكس وتدوم لعدة أعوام. في بعض الأحيان عدم العلاج والهجمات المتكررة قد تؤدي إلى حدوث أذية فيزيائية دائمة. الوظائف العقلية طبعا تبقى سليمة، لكن مثل ما قلنا ممكن يكون في بعض التأثر النفسي وحالات الاكتئاب. بالنسبة للتشخيص المخبري، نحن بنعتمد بشكل خاص على الMRI. طبعا التاريخ المرضي والفحص السريري هم مهمين بالتشخيص، بالإضافة إلى مثل ما قلنا الMRI اللي بيظهر لي مناطق تآكل غمد النخاعين في المادة البيضاء، سواء قرب البطينات الدماغية أو العصب البصري. أيضا ممكن نحن نعمل ما يدعى بالCSF. ممكن طبعا اختبارات الرؤية، ممكن نحن نعمل ما يدعى بالسباينال توب والإيفوك بوتنشال اللي بيستخدم ليقيس استجابة أو النشاط الكهربائي للدماغ بالاستجابة لمثير محدد. ممكن لخزعة النخاع أنه نحن نتبين من خلالها نتفحص مناطق التخرب في حال كان موجود على مستوى النخاع الشوكي. وبالCSF ممكن رؤية الالتهاب بشكل خفيف، ممكن حتى نكشف الضاد لغمد النخاعين اللي عم تهاجم الغمد بشكل مباشر. بالنسبة للمعالجة، طبعا المعالجة بالنسبة للهجمات المتكررة تعالج بشكل أساسي من خلال الإيسيئيتس أو المضادات الالتهابية الاستيرويدية أشهرها البرينيزولون. ممكن استخدام أيضا الانترفيرون كالأفوكسين. أيضا من خلال الانترفيرونات نحن بنخفض وجود الأضداد نفسها اللي بتسبب المرض، وممكن تساهم بإنتاج عوامل التنخل الورمي اللي تبطئ تقدم المرض. ممكن معالجة الاختلاطات الأخرى للمرض بالأدوية المناسبة، مثلا في حال وجود صلابة عضلية تعالج بمرخيات عضلية مثل الباكلوفين، أي زمرة من مقويات الجابا. ممكن استخدام البنزوديازيبينات. ممكن معالجة الاختلاطات على مستوى المثانة بالمضادات الكولينرجية مثل الأوكسيبوترينين. ممكن يعالج التعب خلال النشاط الفيزيائي، المعالجات الفيزيائية واستخدام الأمانتيدين. ممكن نعالج التشنجات بالمضادات التشنج كديلانتين الصوديوم. وممكن نستخدم البروزاك وغيرها مثلا استهداف الاختلاطات النفسية كالاكتئاب. بالنسبة للتدبير السني لمرضى التصلب المتعدد، بدي أحكي عن مجموعة من النقاط اللي مهمة بالنسبة لنا كأطباء أسنان. أول شيء طبيب الأسنان بيلعب دور حقيقة في كشف المرض وفي توجيه المريض لطلب الاستشارة الطبية فيما يخص أي أعراض ممكن نحن نستشف من خلال الشك في المرض. أول شيء لو إجانا مريض بعمر الشباب 25 30 35 سنة يشتكي من تعب، خصوصا في فترة ما بعد الظهر، يشتكي من بعض الضعف العضلي، يشتكي من آلام تشبه آلام مثلث التوائم على مستوى آلام وجهية يعني غير مفسرة، يشتكي من أعراض على مستوى الرؤية، اضطرابات في الرؤية. هاي الأمور كلها لازم توجه طبيب الأسنان أنه ينصح المريض يطلب استشارة طبية لنفي هذا المرض أو إثباته. في حال نحن جانا مريض عنده تصلب متعدد أو لويحي، شو الاعتبارات اللي نحن ممكن تهمنا؟ أول شيء في حال المريض عنده هجمة حادة، في حال المريض عنده نقص لهجمة حادة ومحطوط على الاستيرويدات القشرية الكورتيزونات، بدنا ننبه إلى أنه يفضل عدم معالجة المرضى بهي المرحلة. في حال كان لابد من التدخل إسعافيا لأي معالجة إسعافية للحد من الألم أو غيرها، ممكن التنسيق مع الطبيب المختص لضبط الاستيرويدات القشرية، زيادة الجرعة اللي ممكن نحتاجها، لأنه ممكن يكون هؤلاء المرضى مثبطي الكظر. فمهم هذا الأمر بنحكي عنه. كنت فصلته لما حكيت عن التطبيق عن مرضى قصور نشاط الكظر، وتعرضت له في أكثر من مكان لما حكينا عن مجموعة من الأمراض اللي ممكن يكون المريض فيها مثبط الكظر، ممكن الرجوع لها.
في حال أنه المريض عنده تصلب لويحي وإجانا يتعالج في العيادة في فترات التعافي أو الضبط، المريض مسيطر، أموره ماشية مع الأدوية اللي عم يتناولها، ممكن نحن بهالحالة نتداخل بالنسبة لنا كمعالجة سنية. لكن بدنا ننتبه أنه المريض بيتناول أحيانا كثير من الأدوية، فهي الأدوية ممكن يكون لها تداخلات مع سواء الأدوية اللي بنوصفها أو مع المخدر اللي بنستعمله. فشو هي الاعتبارات أو الأمور اللي بدنا ننتبه لها؟ أول شيء بالنسبة للمرضى اللي بيتناولوا الانترفيرون، عادة بيتناولوه حقنا. في حال تعرفنا على الدواء اللي عم ياخدوه، بدنا ننتبه أنه هؤلاء المرضى ممكن يكون عندهم أعراض تشبه الإنفلونزا بسبب الدواء نفسه. الشيء الأهم أنه بسبب تناول هذا الدواء قد يكون هناك زيادة في تأثير الوارفرين. ففي حال مرضى عم ياخدوا وارفرين لازم نعمل فحص للINR ونتأكد من أنه يوافق المدى اللي مسموح لنا نشتغل فيه، خصوصا بالنسبة للإجراءات الجراحية إلى حد تقريبا 3 أو 3.5. طبعا تناولت هذا الأمر لما حكيت عن المميعات ومسيلات الدم وطريقة التعامل معها في محاضرة خاصة هتظهر على الشاشة الآن. بالنسبة للمخدر الموضعي ما في أي مشاكل مع المرضى اللي بيتناولوا الانترفيرون. في بعض الأحيان بيجينا المريض وبيتناول بعض البدائل للانترفيرون، منها مثلا الكوباكسون. الكوباكسون بدنا ننتبه انه ممكن يؤدي الى تضخم في العقد الليمفيه. فلو اجانا مريض عم يشتكي من وجود ضخامه للعقد الليمفيه وبيتناول هذا الدواء، ممكن نحن نعتبر انه هذا التضخم هو نتيجه او اثر جانبي للدواء، اكثر من انه نحن نبحث عن مشكله سنيه تسببت هي الضخامه. بالنسبه ايضا عندنا الميتوكسانترون، والميتوكسانترون ممكن يسبب بعض الاختلاطات، منها مثلا بعض الاختلاطات سواء على مستوى القلب او الاوعيه الدمويه، وممكن يؤدي الى حدوث التهاب فم فطري. فكمان نحن ممكن هذا الامر يفسر بعض التظاهرات الفمويه ممكن نشوفها، او انه نحن نبحث عن استشاره قلبيه في حال وجود اي اختلاطات لدى المريض من خلال الاستجواب. طبعا هذول الدوائين نفسهم اللي هم بدائل الانترفيرون ما في مشكله ايضا لاستخدام المخدر الوعائي، المخدر الموضعي الحاوي على الادرينالين. بدنا ننتبه انه المرضى التصلب المتعدد ممكن يكونوا عم ياخذوا المضادات الكولينرجيه. المضادات الكولينرجيه بتسبب جفاف شديد للفم في بعض الاحيان، يستدعي مراجعه طبيب الاسنان للتعامل مع الحاله. وهون طبيب الاسنان بيكون دوره بوصف بعض البدائل اللعابيه كالبيلوكاربين وغيرها. كنت تحدثت عن هذا الأمر لما حكيت عن مرضى السرطانات وجفاف الفم اللي بيصيبهم بسبب المعالجة الشعاعية. ممكن الرجوع لهي المحاضرة لاستعراض مجموعة من المعالجات اللي تعتبر سبيسيفيك مع حالات جفاف الفم. بدنا كمان ننتبه مع مرضى التصلب اللويحي انه دائما نعطيهم مواعيد صباحية ونبعد عن المواعيد بعد فترة الظهر، لأنه حكينا من طبيعة المرض انه النوبات بتكون بعد فترة الظهر، وممكن بعض المرضى يكون عندهم بعض الصعوبات الحركية، فبدنا دائما نساعدهم. وممكن نشوف سوء صحة فموية بسبب هاي التحدد على مستوى الحركة، فنوجه المريض أو حتى ذويه لضرورة العناية بالأسنان. ممكن نوصف الفراشة الكهربائية اللي تساعدهم أيضا على أداء أفضل في تحسين الصحة الفموية. بطبيعة الحال بسبب تأثير جانبي للمضادات الكولينرجية أو بسبب حتى الصعوبات العضلية عند هؤلاء المرضى، بيكون من غير المستطب انه نعمل معهم كومبليت دينشرز او تعويضات متحركه كامله. يعني هي من الاسباب اللي ممكن تخلي المريض الطبيب الاسنان يعتذر عن عمل كومبليت دينشرز مع هؤلاء المرضى، لانه لن يتحقق المرجو او النجاح معها. اخيرا بدي ارجع اكد على انه ما يقارب 5% من مرضى التصلب اللويحي بتبدا الاعراض عندهم باعراض فمويه وجهيه، الام مثلث توائم او خدر غير مفسر في الوجه أو في منطقة معينة من الوجه. ففي حال وجود هذه الأعراض ضرورة توجيه المريض إلى الأخصائي وإحاطته بأنه احتمالية إصابته بالتصلب اللويحي أو التصلب المتعدد وطلب الرعاية الطبية المبكرة. بهذا الشكل تنتهي محاضرة اليوم. أتمنى أن المحاضرة كانت مفيدة. نلتقي إن شاء الله في محاضرة أخرى نتكلم عن الزهايمر، نتابع في الأمراض العصبية المحاضرة القادمة إن شاء الله. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.